السلام عليكم خوتي خواتاتي، معكم ديما شاكي من ماروك دروب شيبين سكري. دونك aujourd'hui هو جور 3 اللي غنهضروا فيه على لا ريشيرش دو برودوي، كيفاش نقلب على البرودوي، كيفاش نفاليدي ان برودوي، كيفاش نفاليدي الفورنيسور اي اوتوماتيكمون فاليداسيون دو برودوي. الوغ باش نكون واقعي، الوغ قبل ما ندخل لو كور سي بلاي، باش ما ننساش ديروا سبسكرايب في لاشين يوتيوب، ديروا جيم في لاباج، ابونيو، تابوناو في الجروب. بغينا لا كوميونيتي تكبر، بغينا الناس اللي بغاو يخدموا مع بعضياتهم. بصراحه ما بغيتش الناس اللي بغى يخدم راسو. اللي باغي يخدم راسو ماشي مشكل يتبع معنا لي فيديو، يقدر يفيدنا، بلوتو يقدر يفيد الدراري. دونك بارطاجيو سي بوبلي، اللي عنده شي انفورماسيون يبارطاجيها مع خوتو. وكيف قلت لكم انا هنا باش نعطيكم لي تويو، ما تبقاش تقلب بزاف، غنعطيك كيفاش تخدم. الوغ دونك نواصلوا الكور ديالنا. دونك اليوم غنهضروا على لا ريشيرش دو برودوي، وباش نكون معكم صريح كلير نت، ما كايناش اون ميثود، ما كايناش شي ايكواسيون 1 بلس 1 ايكال 2. داكوغ، كاين الخدمه هنا، هاد لابارتي خصها الخدمه. الوغ نشرح لكم علاش الناس كيقول لكم الخدمه هي الرغبه، الحاجه الاولى، الصبر. الوغ الرغبه هو انني تكون عندي الرغبه انني نخدم، دونك هادي خصني ندخلها لمخي، خاصني نخدم. الصبر هو اللي غتشوفوه دابا. دونك الوغ سوني شي الا بقيتو عاقلين، دونك قلنا هوم ديكو. غنمشيو غنمشيو لعلي اكسبريس. وقبل ما نبدا غنقول لكم انا كيفاش كندير، كيفاش كنشوف الامور ديال لا ريشيرش دو بروجي. انا اسيدي ولا لا، باغي نحل الحانوت في واحد القيصريه اللي اكس، قيصريه اكس، داكوغ. دونك عندي دو ميثود اللي غندير. سوا ندور في ديك القيصريه اللي غنحل فيها انا الحانوت ونشوف شنو كيتباع، ياك نشوف شنو كيتباع، اللي كيتباع بزاف وعليه اقبال من عند الكليون لي زاشتور بلوتو، وغنمشي نقلب عليه في بلاصه اخرى بثمن مناسب وغنجيبو نبيعو. اولا انا نمشي للبلاصه فين كيتباع الكرو، نشوف لي برودوي، نعزل انا لي برودوي داكوغ اللي يعجبوني. كنهضروا على، كنبقاو ديما كنهضروا على لي برودوي اللي انا غنخدم عليهم، دونك اللي محصورين في السونيش اللي عزلت، يعني في لاباسيون، شي حاجه اللي كنفهم فيها انا. ما تمشيوش شي حاجه ما كتفهموش فيها، داكوغ. خدموا بشي حاجه كتفهم فيها انت ولا انتي. فوالا، دونك نمشي للبلاصه اللي ديال الكرو، اللي هنايا عندنا هو علي اكسبريس، ونشوف لي برودوي اللي داخلين في السونيش اللي خدام فيها انا، ونمشي للقيصريه ونشوف الناس اللي كيبيعوا هذاك البرودوي بشحال دايرين ليه، كي دايرين ليه لو تيتر، كيفاش دايرين ليه، كيفاش حاطينو، كيفاش مزوقين عليه، كيفاش كيهضروا عليه. فوالا، ومن بعد عاده كنجيب لي برودوي وكنحطهم حتى انا وندير ليهم بحالهم ولا احسن منهم. داكوغ، الا بغيت نبيع خاصني البرودوي نزينو ونحلق عليه هي بحال الحانوت اللي معايا في القيصريه، هي احسن منه، تحت منه ما غنبيعش. دونك هادي هي لا ميثود. تشوف الامور بحال هكا، راه خصك تشوفها بحال اللي كيدير مول الفراشه ولا في السوق ولا في بحال هكاك، راه كيزوق حتى هو باش يبيع، داكوغ. ولا مول الفراش كيدير هو تا ريكلام كذا كذا كذا. بون نتوما راك عارفين القضيه، حنا كنا مغاربه وعارفين السوق كومون سا سباس في السوق. بريف، الوغ دونك السونيج ديالي هي هوم ديكو. ندير بحال هكا، ندير هوم ديكو تو سامبلومون، ناخد هاديك السونيج ديالي نقلب، عطاني دي برودوي هنايا. الوغ هما لي برودوي، انا نبداو بالبرودوي الاول كاع. عندي هاد البرودوي شنو هو، ندخل ليه نشوف شنو بالضبط بلي خديات. ميري كريسماس، مزيان. هذا مزيان، ما نقول لكم علاش مزيان في الاول كنقول انا مزيان هذا، لحقاش الكريسماس ما بقى ليه والو. حنا شحال دابا، في شهر 9 لاخر شهر 9، دونك بقى شهرين بريباري نبيع شي حاجه اللي جايه في لا سيزون. راه مول الحانوت ولا هذا راه كيجيب شي حاجه اللي كتباع كل سيزون، كيجيب شنو اللي كيتباع. ما كنهضرش على مول الحانوت اللي في الدوره،
مي كنهضر على لي ماغازان، كنهضر في الصيف كيبيع لك التيشيرتات، في الشتاء كيجيب لك الجاكيطات. دونك لا سيزون كيتجيب لي برودوي د لا سيزون، بيعوا لي برودوي د لا سيزون. انا غنعطيكم اون ايدي تقدروا تبداو بها من دابا. اللي ديجا مكومونسي راه يقدر يمشي يقلب على هاد لي برودوي اللي غنقول لكم وغيتبعوا لكم. الوغ غنخليها سيربريز حتى الاخر ديال لا فيديو، وغنقولها لكم دابا باش ما نبقاش نهضر بزاف. الوغ خدينا هاد البرودوي، سي ان بون برودوي تري بيان. الوغ بيلو كيز نمشي لايباي. دونك انا مشيت للقيصريه اللي كيتباع فيها بالكرو، بان لي واحد البرودوي، رجعت للقيصريه اللي غنحل فيها انا الحانوت، ولا اللي ديجا حل فيها الحانوت ولكن باقي ما حطيتش فيها لي برودوي. دونك بيلو كيز، شوفوا هاد البرودوي في القيصريه اللي غنحل فيها الحانوت انا بشحال داير. 99. كي لاحظتو ممكن هنا غنزيد واحد الموكلي، ماشي نرجع هنا بلو هابي كريسماس بلو كيز. ما بانت لي شي حاجه او نيد، انا اونيد ما بانتش لي هنا، ما عرفتش علاش. دونك نجي هنا وغندير اونيد بلو كيز. هو او لا لا او لا لا. الوغ لاحظوا معايا الخوت، هنا عندنا الماكسيموم اون فا ماجوري 2 de 33 تزيد دير ليه هنا 7.99 لي ميم، فهمتي لو ميم برودوي، لو ميم. انا نحلو لكم هنا لو ميم برودوي، نجيبو هنا. ديزولي بور لا كونيكسيون، راني انا ما كاينش في الدار فيو كو شوي اون فاكونس، راه كل نهار كندوزو في بلاصه وكندير لكم فيديو من كل بلاصه. الوغ دونك سي لو ميم برودوي. حاجه وحده باش تبعوا معايا مزيان ونفهم. هنا قلنا علي اكسبريس. الوغ ريشيرش دو برودوي، ريشيرش دو برودوي كاينين 3 كونديسيون. من غندير هاد لا ريشيرش اللي درتها انا، داكوغ. هاد الميثود هادي نقلب في علي اكسبريس، يبان لي ان برودوي، نشدو نمشي نقلب عليه، نشوفو في ايباي بشحال كيدير، داكوغ. نشوف المهم ايباي بشحال كيدير، فاليداسيون دو بري، لو ميم برودوي. دونك ديما نقلب عليه، داكوغ. ميم برودوي 7.99. الوغ كيف قلنا لو بري في ايباي 7.99، داكوغ. و البري في علي اكسبريس 2.33. هذا واحد السيت كتكالكولي فيه، كيحيد لك تيليشارج ديال ايباي، وغنشرح لكم هادشي كامل ابري. الوغ دونك سي كيبيعو ب 7.97، البرودوي دير 2.33. غنديرو فري شيبين. دونك هاد الفوندور هذا مارتين ستور، الا باع هاد البرودوي غيربح 4.33. غنقول لكم علاش قلت لكم غادي يربح، باسكو باقي ما باع حتى شي حاجه. دونك الا رجعنا لهنا سو سون دي كونديسيون. الوغ كونديسيون بري، كونديسيون نيميرو دو فونت و كونديسيون فورنيسور، داكوغ. دونك لو بري ايه الشرط متوفر تري بيان، لو بري ريزون مت رابورتي، تشري ب 2.33 وتبيع غير ب 5. هنا نديرو درنا كنبيعو ب 5، شحال غيعطينا $2 2.72. مزيانه، بروفي مزيان داك دير بليزيور برودوي. راه مهم النهار ديالي انايا راه غنطلعو بالفوري الشيفر، هادشي اللي كيقولو. الوغ ما تكونوش غورمون خوت، 1.72 راه مزيانه. ولا عرفتو تروجو البرودوي، ديروا واحد دي فونت في كل برودوي، راه عندك راه 50 دولار ولا 50 اورو باغ جور. راه زعما راه اتنيابل، راه تقدر توصلوا ليها بالزربه انت والشطاره ديالك.
نتو كيفاش تروج. وكيفاش تروج هذه كلمه اللي عاودتها شحال من مره قلتها في الفيديو بلا ما نحس. الوغ ما غنهضرش عليها باسكو سي تري امبورطون تعرف تروج البرودوي ديالك. تقدر دير دي فونت انكرويابل، تقدر تطلع حتى لشي شيفر دافير. ما نهضروش على الشيفر دافير، نهضروا على البروفي باغ جور. تقدر تطلع 300 400 بروفي، 400 دولار باغ جور. فهمتيني؟ ملي كتهضر على الموا كتهضر على ان شيفر اللي تبارك الله. الوغ revenons à nos moutons. دونك هنا ما متوفرش مالوغوزمون ما متوفرش الشرط ديال لو نومبر دو فونت. يعني هاد السيد ما باش. دونك الا مشيت قلبت نعاود ندير اون ريشيرش على الميم برودوي، نشوف نقدر نلقى شي واحد كيبيعو بقل من الثمن وكيبيع. دونك غندير لو بري تحت من هذاك السيد الاخر اللي داير. دونك سي تري سامبل الخوت، راه ما كاين حتى شي تعقيدات. فورنيسور نيميرو دو فونت. سوبوزون كو لقينا، لحقاش الا جيت انا نبقى غادي معكم زعما ريشيرش راه اون فا باسي دي زور. راه هادي الخدمه اللي كنهضر لكم عليها، راه هادي هي الخدمه. راه فوزالي باسي دي زور، تقدر دوز جو سوايع 3 سوايع باش على فان تخرج واحد 10 ديال لي بروجي اللي هما فاليد. هو مثلا خدينا هاد ليكزومبل وقلنا هذا مثلا راه ديجا بايع. داكوغ، راه ديجا بايع فيه. دونك جوج ديال لي كونديسيون تحققوا، بري وكذا. غيبقى لنا الفورنيسور من غنرجع. الفورنيسور هو من غنجي بارمون ديجا عندي برودوي هو هذا، راه ديجا عنده 4.9 واخا عنده 199 اوردرز يعني زعما كوموند. راه سافو با دير راه كاينين شي ناس اللي كيهضروا في لا فيديو كيقول لك لا هادشي 97 هادشي. نشوفوا هاد الفورنيسور شحال عنده ديال البيريود، عنده ان نون تقريبا. من بعد كنجي نقرا شويه على لي ريفيوز، كنشوف شنو كيقولوا عليه. الو نشوف شنو كيقولوا عليه اللي دايرين 5 stars. very beautiful, perfect to go on my sofa. Look expensive, brilliant. This is a beautiful cover, and it's a bit fast. دونك هذا كيقول لك راه زوين والماتريال باردون باش نصايب راه مزيان. وصلني بالزربه يعني ليفريزون ما كتعطلش والميريكان. دونك فوالا، دونك كتشد هادشي كامل. داكوغ. لي ريفيو اللي كانوا بزاف هما 5 ستارز ولا 4 ستارز، وكيهضروا على ليفريزون هكا فاست. كيقول راه مزيان الماتريال ديالو مزيان، سورتو لي زعما لافي ديال ان امريكان، واحد من امريكان ولا واحد من فرنسا، واحد من طاليان مزيان. هادو سي دي جون اكزيجون اللي كيخليو دي زعما كتبان نقيه. كاينين شي بلدان اللي نبغيكم بحال ماليزيا كاع ما دو عليها، فهمتيني؟ دو على البلاد المتقدمه. الا هضر عليها، الا قال واحد الكلمه على البرودوي راه مزيان، راه مزيان. راه البلاد المتاخره اللي بحالنا حنا مالوغوزمون، فهمتيني؟ كاين واحد القناه اللي ما غتعطي شي حاجه زعما بانال، شي حاجه سي ميم با تروزيام شوا، شي حاجه باد كام وغيقول لك راه مزيان. دونك هادوك ما ديوش عليهم، ديو على الناس اللي ساكنين في البلدان المتقدمه، هما اللي تاخذوا من عندهم ليدي على البرودوي هذا راه مزيان. دونك شفنا بانه كيوصل بالزربه، عنده كلشي كيهضر عليه مزيان 4.9. فهمتيني؟ كاين 3 ستارز، كاين 3 ستارز 4 ستارز. سي ان بون برودوي، سي ان بون برودوي. لو كان غيكون بون برودوي زعما انا غنفاليديه 100%، مي غيكونوا لي نومبر دو فونت. غنشد هذاك البرودوي غنقلب له على لي زيماج ديالو. المهم هادي سي ايطاب مي غنلوحو لانونس في ايباي مازال جايه، ما غنهضرش عليها. الوغ دونك نرجعو. دونك فاليدينا، فوالا سي تري سامبل. فاليدينا برودوي، غير كنعاود باش ما تخلطوش. كنفاليدي هاد البرودوي الوقت من كون شفت هنا نومبر دو فونت، الله يجعل يكون بيعي 10 انا غنبيع معاه نفس البرودوي.
d'accord. Donc voilà, supposons que هذا البرودوي اللي لقينا ديجا داير المبيعات. Donc automatiquement il رجعنا le prix validé parce que عندنا 2.33 majoration ديال 2.33 زعما انا خديت الاكثر ما خديتش 1.29 خديت 2.33 قلنا كاع هذا البرودوي داير 2.33 فهمتيني والاخر داير له 7.99 دونك هذا الشرط تحقق. النومبر دو فونت قلنا غنسوبوزيو حنا بان لقينا بان داك السيد بايع دونك غنقولوا الشرط الثاني تحقق داكوغ. بين هاد الجوج غنراجعوا البرودوي اللي لقينا في علي اكسبريس غنمشيو نقراو لي ريفيو داكوغ. غنشوفوا هاد لو نومبر 4.9 الدراري باش نجيكم نيشان وما تبقاوش تدوخ. بيع لي برودوي اللي من 4.7 بيعهم وانت عينيك مغمضين كيما كان الحال اي بيع وانت بعينك مغمضين مره. المهم هاد الفورنيسور يلاه عنده عام وكان عنده اكثر 2 زون راه مزيان واخا كيكونوا بارفوا دي بروبليم ولي بروبليم راه سميتو راه ما كاينش شي حاجه في لو موند اوتشي زعما كتمشي كوريكت راه ضروري كاين شي حوايج كيخرجوا من الجو هذاك الشيء راه غنبريباريكم ليه دونك سيرو غير في هاد ليطاب. فوالا فاليدينا البرودوي وفاليدينا الفورنيسور دونك اش بقى لينا راه درنا هادشي سيليكسيون دي برودوي فاليداسيون دي فورنيسور داكوغ راه هي في هاد الشرط هذا وليست دي برودوي دونك ها هو فاليديت هاد لو برودوي بان ليا مزيان الفورنيسور ديالو مزيان لو بري مزيان لي ريفيو عليه مزيانين ديجا واحد السيد زعما كيبيعو في ايباي ديجا مطلع فيه الثمن وكيبيع فيه دونك سي ان برودوي فاليدي. كنحطو في واحد الليست الوغ صيبت واحد الليست فوالا نون دو برودوي le prix sur eBay, le prix sur AliExpress, le prix de vente, d'accord, ou lien de produit. Alors, nom de produit. Maintenant, on a le titre. Maintenant, la liste, pardon. Alors, qu'est-ce qui se passe? Maintenant, la liste, on a le titre. Alors, on a le titre. D'accord? بعد نبدل فيه انا والشطار ديالي غنحطو هنا داكوغ. نمشي نشوف لو بري سور ايباي داكوغ. فوالا نحطو بالدولار بري سور علي اكسبريس on a dit 2.33 دولار 2.33 le prix de vente الاخر ندير عليه 5 واللين دو برودوي باش ميتلفش ليا وانتما انا كنقلب ونرجع ويتلف ليا داكشي غنحط لو لين كامل هنايا داكوغ. لا المهم طويل مي سي با غاف باردون راني ضربني البرد اي انسي دو سويت اخوت داكوغ. دونك 18 درنا 18 مينوت راه هادشي اللي درت انا سور لو بيسي كان صغيور وخدينا لا سوبوزيسيون كوا هذاك الفوندور راه ديجا كيبيع هذاك البرودوي دونك هذاك الشيء علاش حاولت نزرب داكوغ. مي اللي كنت كنقول لكم في الاول اللي كان داز كامل الهضره القصريه وكذا تما فين كاين لو سكري داكوغ. دونك ما كاينش شي حاجه صعيبه هادي هي لا بون مانيير هادي هي لا استراتيجي اللي موكله خبز دابا اكطوالمون سور ايباي. دونك خذوا هادشي طبقوه ديروا خرجوا او موان بواحد 10 ديال لي برودوي ومن بعد غادي نهضروا على ليطاب هادي حتى هي مهمه داكوغ. هذه هي ليطاب اللي غتجي من بعد لي زانونس سور ايباي. دونك كنت انا قلت غندير غير 5 مينوت ولا 10 مينوت ماكسيموم
ولكن باش تفهموا لا ميثود وتكون ساهله زعما في الهضم، يعني تهضموها بالزربه وتستعملوا غير هذه. تقدروا ديروا لانفيرس، يعني تمشيو لايباي تقلبوا وترجعوا لعلي اكسبريس تشوف واش هذاك البرودوي اللي كيتباع لهيه واش كاين هنا بالثمن المناسب. تقدروا ديروا لا ميم ميثود ديروها ا لونفير. فوالا دونك اللي عنده شي كيستيون يقدر يحطها في لي كومونتير. انا جو سوي كونيكتي مع غوش 24 sur 24 جوست باسكو شوي اون فاكونس، دونك التليفون حدايا. الكيستيون اللي كتجيني ولا ميم لي كومونتير بارفو بارفو كنرد عليهم، باسكو كوم جو فوز اكسبليكي لو بوت عندي هي نكون واحد الكوميونيتي اللي تدخل واحد الدخل من انترنت، ولكن نوري الناس كيفاش يمشيو، كيفاش يقلبوا، كيفاش يديروا بلا ما ندوخ لهم الهضره ديالهم بديزيستوار دي فيلم. المهم هذاك الشيء ما عنديش معاه، انا عندي مع الديريكت. دونك فوالا الديريكت كنعطيه لكم. غنخلي لكم الفيشي واخا ساهل، الفيشي ديال اكسل غنخليه لكم، و لو لين ديال بور كالكولي حقاش غنحتاجوها، حقاش في ليطاب الجايه مازال نعاودو نهضروا على البرودوي والبري وكذا ونحطوا لانونس وكذا. فوالا دونك جو فو ريميرسي، و غندي نقول لكم و جور 4 اللي غيهضر على لي زانونس سور ايباي. دونك فوالا ميرسي اي ا بيانتو.